في حدا هون؟ يو شو جاي عم تعمل فلوجاتك هون ولا؟ جاي الله يفتح حش تضحكوا انتوا ها ليكو. إيه إيه يا الله. يي يي تعالوا شوفوا استاذ زين صار مجنون. شو عم بيصير؟ شو عم تعملوا؟ استاذكم عطيني اياه، كيف تطفي؟ اعطيني اياه ولا شو عم تعملوا؟ ايه شو عم تعملوا؟ شي بيخرب ضحك. رح اخرب يلا. يلعن امه استاذ كول. حبيبي امي ميتة حبيبي. قوموا نبروا صفو. اخ الحمد لله فرصة. يلا اوف شو هيدا؟ يلا مين اخذ البوتين تاعولي اللي مكتوب عليها اسمي؟ جاوبوني. أنا ما سمع. هيك والله لا اقول للمدير. حل عني يا زلمة، مش فاضيلك لهيك اشياء. خلص خط تاعولتي مثل الولد. بس منا باردة. جاي تعال ثلج لك اياها تاكلها مثل الثلج. هف خير طحنا منهم. لعن شكل التعليم بإجري للطلاب، ما بيسمعوا الكلمة مثل هاي بدك بوتينج؟ ما بتستحي على دمك؟ ليش شو عملت لك لا تقولي لي هيك؟ المهم عندي surprise لكم كلكم. حنروح على رحلة لمصنع بورج، لانه هيدا محل كتير صار يعني بيعمل اشياء بتطير ياي رح نروح على مصنع بورج ورح نشوف تكنولوجيا اكتر من اللي عنا، سيارات عم تطير وكيف عم يعملوا ال AI. واي وجعتني. ليه ما بتاخدونا على التنين او بشي؟ لانه التنين ما عنده هيدا. ليكو انا على الميكروفون. اهلا وسهلا بي معكم كول. يلعن امك يا استاذ. كنت اسكت. لو ما كنت كمخ ما بيسبولك امك، بس انا لو محلك ما بقبلها. ما عادش تسمعوني صوتكم، اسكتوا. يه وانت كمان بمشي الباص. يلا استعجلي شوي. يلا ماشي ماشي. يا ليكو هالطريق، طريق فوق السما. ياي ليكو الطريق، ياي ليكو السيارة بلد وليد. طريق كله حتى الطريق عم كأنه هالولاد ولا مرة شايفين شي. بعد شباب حبيبي شو هون؟ خليهم يا عالم خلص هدوا البال، عم شو بتتمشكلوا. يلا ليكو عضلاتي انا حارفعها. وقف عندك يا جحش. مين الجحش ولا؟ الظاهر استبدلونا بالروبوتات. على اساس انت منك روبوت يا زين. هون الاشياء قد ايه بضوء. يا اي طروني يا جماعة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعتذر على الحادث اللي صار، بس رح نصلح لكم الباص بس ب10 دقايق. اف ب10 دقايق بس؟ ايه اكيد ب10 دقايق، لانه شو بده تصليح الباص اصلا. شو جاهزين للجولة؟ ليه مش انت زين روبوت؟ ليش شكلك هيك مثل الانسان؟ لا أني روبوت، بس انه عندي مشاعر مثل الانسان. يي عم شو بتحكي يا زين؟ انا عندي مشاعر مثل الانسان. طلاب تعوا معي والنينجا روحوا لعند الاستاذ بورج. اي طب انطروني يا زلمة. شو زين مش حابب تشرف؟ ولا عجبتك هالروبوت؟ روح اخطبها. نينجا أسود، نينجا أزرق، نينجا أحمر، نينجا أبيض، نينجا الهمس. انت استاذ بورج عن جد؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إيه أنا أستاذ بورج، فيكم تعيطولي سايروس بورج مثل ما بدكم، أنا بحترمكم كتير وبعرف شكلي بعرف أنا بهذه الوضعية، بس أنا هذا الشيء ما حيمنعني إني أكون ذكي، وأكيد أنا عمرت بهيدا. وزين أنت بيك كان عبقري، أنا بتهنى إنه شفت ابنه، يا ريته كان بعده معنا، الله يرحمه، خسارة كبيرة أكيد. ايه والله الله يرحمه. المهم انه نحن تطورنا، ليك تستكشف قد ما بدك. المهم انه هيدا هدية مني خصوصيا الكن. تدا شو رأيكن؟ بس بس ليك انا هيدي بدكن تحموها بحياتكن، احلى ما هلا طعميكن قتل. يلا ليش شو فيه لك هو بيسمع، خلص اسكت انت، المهم فهم علي. المهم انقلعوا من مكتبي هلا، لانه انا هلا بدي اشتغل وهيك، بتعرفوا شركة كبيرة وناجحة وهيك. طيب ماشي حاضر مثل على ما بدك. يلا يا شباب يلا كاي تعال هون شرفنا. شو هيدا؟ شو هيدا؟ تقيل. اتقل من كل يا زلمة. شباب، ما حدا حس عليكم انه سايرس بورغ هيك شوي غريب، معاق شوي، انه مش بإجري، انه عقل وما بعرف هيك اجى وسوس لي قال بدي احميها بحياتي او ايه قصدك؟ ما بعرف، هو هيك قال لي، ما بعرف. الله يسامحكم ان شاء الله. كسرت. يي، في اشياء هادي. ليش عم بيعطينا تياب؟ مفكرنا شحادين يعني؟ الظاهر معه حق كاي، الظاهر هذا الشاب عن جد غريب. يمكن قصده هيدا الأسلحة. في مقتحمين هون. أول شي قلتولنا شحاش وهلأ صرنا مقتحمين. كأنه هذا بدهم يقتلنا. بحبك يا أمي كتير. أنا رايح أشوف أمي هلا. يي، ليكو ليكو هذا الباب، والله أنا ذكي. يلا 1 2 3، حركات النينجا الخارقة، بوم. يلا اطلعوا، استعجل. نينجا جو. يلا جاهزين؟ يلا. أنا كتير زهقان. وأنا كمان زهقانة كتير.